وين ما بدك بنروح وشو ما بدك بناكل. اللعبة مع رائد بعد ما خلصت، وهالمرة على حساب ابنه. عم بيستميل الصبي، هيك أنا برجع لعنده غصبا عني. رائد بحبك كتير وعم يتعذب. بفترة ملاحظة شيء كتير غريب، أنا خايفة، بدي أشوفك وعيدك. بس اللعب بالحب. أنت مغرومة بداني لارا؟ قد ايه رح يطول؟ Happy birthday.